لا لا ولا تؤمن بل نأمر ونلزم. جزاك الله خير. تفضل يا شيخ الحبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ما شاء الله. جزاك الله خير. لا ليس العصيب ليس بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فتح الله عليك ويزيدك من فضله. الله تبارك الله. في يعني قراءتك في نكهة الجزائريين. المقام الخاص بالعاصمة جزاك الله الجزائر. ما شاء الله المغرب والجزائر حتى يعني أصوات جميلة ما شاء الله جدا قراءة جميلة إمام بالقرآن ما شاء الله تبارك وتعالى. في المغرب في الشيخ عمر الجزائري إن شاء الله أنت على اتصال معنا على طول يعني. الرحيم الأبوي الشريف. نعم. كنت مؤخرا هناك في المغرب حتى عرضت على القناة السادسة القرآن الكريم. صلاوي صويلس. هذا جزائري ولا مغربي؟ لا مغربي عنده نظر صوت عجيب. لهم قراءة ظاهر حفص ورش ولا ورش احنا نقرأ ورش المغرب العربي ولكن احنا نافع قانون في تونس ورش في الجزائر والمغرب. ولك سمعنا لو احنا حتى ثمن كلام الشيخ لما ذكر قراء المغرب وكذا احنا عندنا في الجزائر قراءة الشيخ محمد أيوب والشيخ شريم والشيخ معيقلي يعني الجماهير يعشقون هذه القراءة يعني القدامى هؤلاء الشيخ محمد أيوب خاصة الشيخ محمد أيوب عليه رحمة الله يعني يعشقون قراءته. يعني مثلا أنا أتذكر لما كنت صغير سن الخامسة أسمع سورة يوسف بالقراءة القديمة للشيخ محمد أيوب يقرأ بها بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. يعني القراءة القديمة للشيخ محمد أيوب كانت تؤثر فينا كثيرا نحن خاصة في العاصمة حتى في سنوات التسعينات ظهر قراء يقرؤون قراءة الشيخ محمد أيوب. هو محمد أيوب ترى كان الشيخ البارح هو يعتبر يعني مدرسة ما شاء الله لجيل كل الجيل القراء الآن كلهم يعني يأخذون منه ما شاء الله عليه رحمة الله. السوداني اللي كان يقرأ زمان ذا شو اسمه؟ عبد الكريم
اللي قلدوا الشيخ ماهر. الشيخ محمد الكريم قلدوا الشيخ ماهر. مات زمان. لا السوداني. واحد كان يقرأ